أعيد افتتاح هذه المكتبة بتوجيه وعناية مكتب السيد السيستاني الله يحفظه في عام 2005، وكان المناسبة بولادة فاطمة الزهراء سلام الله عليها. كل المكتبات تحتاج إلى أن تكون هي الرافد العلمي لكل رواد وكل طلبة العلم، ولذلك هي تدعم كل طلبة الدينية وطلبة الجامعات وطلبة الدراسات العليا. عدد الكتب المتواجدة في مكتبة الروضة الحيدرية يتجاوز 250 ألف كتاب ب 150 ألف عنوان وبقرابة 50 موضوع. وحقيقة الأمانة العامة كان لها توجيه خاص بأن ترفد المكتبة بالمخطوطات، خصوصا بعد ما فقدت كثير من المخطوطات وإرثها في زمن النظام السابق. ما ميز المكتبة الروضة الحيدرية على أنها مكتبة عامة، مكتبة شاملة، حقيقة لم تقتصر على كتب معينة أو عناوين معينة، بل هي مكتبة تشمل كل العلوم وكل المذاهب وكل الأديان. ارتادها كثير من طلبة العلوم الدينية والحوزة العلمية وكذلك طلبة الدراسات، وتقدم لهم كل الخدمات والتي هي من أهمها أن توفر المصادر الحديثة وتقتني كل الكتب التي تصدر في كل عام. كثير من الشخصيات ومكانة مكتبة الروضة الحيدرية أوقفوا مكتباتهم على مكتبة الروضة الحيدرية. وصل العدد حاليا قرابة أكثر من 180 مكتبة أوقفت على مكتبة الروضة الحيدرية.